بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم چھٹا پارہ 3 سے 4 رکوع تک کی تلاوت پڑھ رہا ہوں. اللہ پاک مجھے صحیح پڑھنے کی توفیق دے اور اس پہ پڑھنے سننے والوں کو عمل کرنے کی توفیق دے. آمین ثم آمین. لن يستنكف المسيح أن يكون عبدا لله ولا الملائكة المقربون ومن يستنكف عن عبادته ويستكبر فسيحشرهم إليه جميعا فأما الذين آمنوا وعملوا الصالحات فيوفيهم أجورهم ويزيدهم من فضله. وأما الذين استنكفوا واستكبروا فيعذبهم عذابا أليما ولا يجدون لهم من دون الله وليا ولا نصير. يا أيها الناس قد جاءكم برهان من ربكم وأنزلنا إليكم نورا مبينا. فأما الذين آمنوا بالله واعتصموا به فسيدخلهم في رحمة منه وفضل ويهديهم إليه صراطا مستقيما. يستفتونك قل الله يفتيكم في الكلالة إن امرؤ هلك ليس له ولد وله أخت فلا نصف ما ترك وهو يرثها إن لم يكن لها ولد فإن كانت اثنتين فلهما الثلثان مما ترك وإن كانوا إخوة رجالا ونساء فللذكر مثل حظ الأنثيين. يبين الله لكم أن تضلوا والله بكل شيء عليم. آمين ثم آمين. چھٹا پارے کا 3 سے 4 رکوع تک کی تلاوت میں نے پڑھی. اگر پڑھنے میں کوئی غلطی ہو تو اللہ تعالیٰ معاف فرمائے اور پڑھنے سننے والوں کو اللہ پاک اجر عظیم عطا فرمائے. آمین.